بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم. معاكم مستر احمد الباشا، وان شاء الله هنبدا مع بعض lesson number 4 في chapter number 2. في الليسون ده ان شاء الله هنكمل مع بعض اللي احنا كنا بنتكلم فيه على موضوع الهابيتات، واحنا قلنا ان هابيتات يعني البيئه اللي احنا عايشين فيها او الموطن اللي احنا عايشين فيه. في الليسون ده هناخد اول exercise هو اسمه Birds of Egypt. Birds of Egypt ده اول exercise عندنا في الدرس ده او في الليسون ده، وهو بيتكلم على الطيور في مصر. كلمة birds in Egypt او الطيور في مصر ده مهم جدا انك تعرف ايه الطيور او ايه الحيوانات عموما اللي موجودة في مصر، بس احنا هنركز هنا على البيردز. ماشي، فاحنا كنا اتكلمنا في الليسون ده على 4 اماكن اساسيه. يعني ايه 4 اماكن اساسيه؟ فور هابيتيتس. الهابيتيت هو الموطن او المكان او طريقه المعيشه. يعني قلنا في حاجه اسمها ديزرت، دي اللي هي الصحراء، وقلنا في حاجه اسمها سيتي، وهناخد النهارده وقلنا برضو ان في حاجه اسمها فارم، وهناخد الجديد النهارده حاجه اسمها ماونتين. ماشي، الماونتين اللي هو الجبل، الماونتين اللي هو الايه، الجبل. وهنبتدي مع بعض نمسك بيرد. لو البيرد ده موجود في الهابيتات دي هنعمل لها صح، لو مش موجوده هنعمل فولس، هنعمل ترو فولس يعني. ماشي، طيب تعالوا نشوف اول اكسرسايز. اول واحده هنا جايب لي جوس دي اللي هي البجعه. الجوس دي اللي هي البجعه. هل البجعه او البجعه دي بتبقى عامله زي البطه كده او بتبقى عامله زي الوزه كده؟ ماشي، اللي ما يعرفهاش يعني. الديزرت دي هل الاقي فيها بجعه؟ لا طبعا ما الاقيش فيها. طيب الجوس هل الاقيها في السيتي؟ والله ممكن يعني، بس ما اعتقدش. بس ممكن حد يقول لك حد يقول لك لا. انا اعتقد ان لا، من الجوس مش موجوده في السيتي. طب هل موجوده في الماونتين في الجبل؟ لا طبعا برضه. طب هل موجوده في الفارم؟ موجوده في الفارم لاند. فارم لاند اللي هي المزرعه يعني. طيب الهوك اللي هو النسر هل موجود في الديزرت؟ انا اعتقد ان الهوك موجود في الديزرت. وفي السيتي لا، مش موجود في السيتي. طب في الماونتين بيكون موجود في الماونتين. طب في الفارم لاند، في الفارم، هل في المزرعه في نسر؟ والله ممكن وممكن. ممكن حد يقول فهنخليها بس هي في الاغلب مش عارف يعني. ممكن حد يقول اصلا دي مزرعه، ممكن يكون فيها كل انواع الطيور. طيب الايجريت ده اللي هو عارفين فارمر فريندز. الفارمرز فريند ده اللي هو صديق الفلاح، اللي هو اسمه ايه، ابو قردان. ابو قردان، في حيوان اسمه ابو قردان. ابو قردان ده بيسموه كده في مصر صديق الفلاح. ليه بقى صديق الفلاح؟ لان هو بيساعد الفلاح في الزراعه بتاعته، وبياكل الدود الصغير والحاجات دي، وبي يعني بياكل الدود الصغير ده وبيخلص الفلاح منه يعني. طيب هل الاجريت ده اللي هو ابو قردان ده موجود في الديزرت؟ طبعا لا. طيب هل موجود في السيتي؟ لا برضه. هل موجود في الماونتين؟ لا. فولس يعني لا او غلط. الفارم لاند موجود. هل هو موجود في الفارم، في المزرعه؟ طبعا ده هو صديق الفلاح. الدك اللي هي البطه، هسيب لكم انتوا البطه تحلوها، وهسيب لكم الدوف اللي هي الحمامه. دوف يعني حمام. ماشي، وهسيبكم تحلوا الاتنين دول. ماشي، دول سهلين خالص. تعالوا نروح لاكتيفيتي تاني. ماشي، بيقول لي هنا birds of Egypt. برضو نفس الاكتيفيتي، بس هو بيقول لي activity number 2 choose the suitable food for each bird. يعني انا همسك الهوك مثلا، النسر او الصقر. النسر يعني الهوك ده النوع النسر، وهنشوف هو بياكل ايه. انا اتوقع هو بياكل ايه. الصقر، الهوك ده اللي هو الصقر. ماشي معايا، الهوك ده الصقر صقر. خلاص خليكم فاكرين الهوك يعني صقر. طيب المهم يعني بياكل ايه بقى الهوك ده؟ بياكل هيربس، بياكل يعني اعشاب. هل بياكل السنيك؟ ممكن ياكل. على فكره الصقر ممكن ياكل السنيك. طب هل بياكل رابت؟ بياكل ايه، بياكل رابت. طيب الايجريت اللي هو صديق الفلاح بياكل قطط؟ لا طبعا. بياكل ماوس؟ لا. بياكل وورمز دي اللي هي الديدان. طب الدوف اللي هي الحمامه
بتاكل فيش؟ لا طبعا. بتاكل سيدز؟ حبوب؟ اه بتاكل حبوب. هل بتاكل بي؟ لا طبعا ما بتاكلش ايه البي. الجوس اللي هي البجعة بتاكل ماوس؟ لا. بتاكل سيدز؟ لا. بتاكل جريس اللي هو البرسيم والعشب والكلام من ده؟ اه بتاكل الحاجات دي. ده برضو اكتيفيتي تاني، بس الاكتيفيتي ده عاوزك تشوف الحاجة دي بتعيش فين، ايه الهابيتات اللي بتعيش فيها، ايه الهابيتات اللي بتعيش فيها، المكان يعني اللي هي بتعيش فيه. فالتري مثلا، التري، هل التري بتعيش في البحر؟ لا طبعا. هل بتعيش في السيتي؟ اه التري بتعيش في السيتي. طب هل التري موجودة في الديزرت؟ لا. طيب البيتل دي اللي هي الخنفسة دي اللي اسمها الخنفساء، خنفساء، بس انا مش عاوز اكتب كويس. ماشي، الخنفساء عموما هل بتعيش في الديزرت؟ انا شخصيا ما اعرفش الخنفساء موجوده في الصحراء ولا لا، بس ممكن نقول ماشي صح. هل موجوده في الفارم؟ اه. وهل موجوده في السيتي؟ اه. الخنفساء دي حيوانات زي الحشرات موجوده في كل حته اعتقد يعني. ممكن حد تاني يكون ليه راي على فكره، الاجابات دي مش ثابته، ممكن حد يقول اه لا ده انا شفت قبل كده خنفساء في الصحراء عادي. البيرد اللي هو الطيور بتعيش في البحر؟ لا اصل هو مش هتعيش في البحر الطيور يعني. في السيتي اه، وفي الفارم اكيد. الدولفين بيعيش في الديزرت؟ طبعا لا. الفارم الاقي فيها دولفين؟ السي ممكن الاقي فيه ايه دولفين. ماشي، نفس الكلام الماوس. هسيب لكم انتوا الاكسرسايز ده تحلوه بقى، يعني هتشوف كل واحد بيعيش فين وتعمل ايه دايره حوالين المكان اللي هو بيعيش ايه بيعيش فيه. نفس يعني الدوج بيعيش في السيتي وبيعيش في الفارم وبيعيش في السي، لا طبعا مش وهكذا. اخر اكسرسايز هنا عندنا بيقول لي ريسيرش يعني اعمل بحث، ريسيرش نوتس. في الاكسرسايز بيقول لي draw an animal from your local environment inside the frame. يعني ده الفريم اهو، الشكل اللي قدامكم ده اسمه الفريم، الصورة يعني دي. then write 3 sentences about it. يعني روح اختار حيوان معين وابتدي الحيوان ده ابتدي اتكلم عنه شوية. يعني اكتب مثلا مثلا انت مثلا تختار ايه ترسمه. انا هسيب لكم ده ترسموه، هسيب لكم بس تختاروا الانيمال. يعني كل واحد في التعليق هيكتب لي الانيمال اللي هو اختاره. ممكن تختار مثلا ايه، قطة مثلا، ترسم قطة. ده ايه ده، ايه اللي انا رسمته؟ انا معرفش بصراحة رسمت ايه، بس مش عارف، بس سيبكم سيبكم من اللي انا رسمته خالص. ماشي، انتوا شوفوا هترسموا انيمال ايه. ممكن ترسموا مثلا ترسموا بيرد، حمامة. ممكن ترسموا فيش، انا هرسم فيش. يعني انا هرسم عن نفسي فيش. ممكن ارسم ايه فيش كده، ما اعرفش هعرف ارسمها ولا لا. يعني انا مش بعرف ارسم قوي، بس على قد ما اقدر ممكن ارسم ايه. على فكرة في ناس بترسم حلو جدا، حاول ان انت ترسم حلو. يعني انا برسم اي كلام، بس انت حاول ترسم حلو. المهم ارسم فيش واكتب لي هنا، او ارسم اي حاجة بقى غير الفيش. يعني ممكن ترسم رابت، ممكن ترسم كات، ممكن ترسم ماوس، ممكن ترسم سنيك، ممكن ترسم رابت، ارنب. ممكن ترسم ارنب، الارنب حلو قوي. المهم وتكتب عنه ايه 3 sentences. يعني تكتب 3 معلومات انت عارفها عن الارنب ده، او تدور على 3 معلومات عن الانيمال اللي انت رسمته. هنقف لحد هنا، وان شاء الله في الفيديو اللي جاي هنتكلم على lesson number 5. بتمنى لكم ان شاء الله كل التوفيق. كنت معاكم مستر احمد الباشا. باي باي.